انه عم نحكي عن الكوبلات، يعني عن الازواج. حب والجنسانيه ببيعوها بالصيدليه جنسانيه. طب ليه بتعرف عنه اكثر ما بتعرف عني؟ ولو يا جابي. لا مشان القطعة. بعدك بتحبني؟ ما بعرف، بدك تسالي المرحومة امي. بين الحب والسياسة بلش جابي يضيع. قربتي وجيتي بيسي واحد. الوجع صار بالزعيم. رح نستضيف معنا النائب والوزير السابق عبد الله فرحات، رانيا صغير. بيروت مع جابي الخميس بعد الاخبار على الجديد.